72. هيدا بتذكر كتير عذاب مش شوي. كان عندي قلت لك 6 أولاد صغير. جوزي وقف شغله بيشتغل على خط التماس، وقف شغله قذائف بتعرفوا حروب. قام جوزي كان مسكر المطار، وجوزي وحداني كان سافر على الأردن الساعة 2 بالليل، سيارة ما في من كتر القصف والضرب. إجا جارنا وصلوا على الطيونة، طلع بالأوتوكار وراح على الأردن. هلأ شو ترك لي 6 أولاد صغار، يعني الكبير ما كانش عمره 8 سنين، الكبيرة عندي 3 بنات و3 صبيان، ولادي طفل. هون توقع قذيفة، هون توقع قذيفة. كنا قاعدين بأرض تحت الشباك، مرة وقعت قذيفة، حملت ولادي سعافين لهون وسعافين لهون. أنا نقطع هيك. كنا قاعدين على خط التماس، كنا ببيروت أول شيء. هلا لما سافر جوزي وعلقت الحروب وهيك، هو كان في حرب لما سافر، بس ما كانتش هالقد يعني المعارك هالقد، كانت رايقة شوي، تعلق وتروح تعلق وتروح. جينا لما جينا سافر وهيك 6 أولاد، عمل حاله بدي ابعت له شيء، لا في مثلا هديك تليفونات، لا في شيء. بدك تبعت تسجل شريط، اذا حدا رايح على السعوديه تبعت الشريط، ليتقى يسمع الشريط، ليتقى يجي حدا ليوصل لك الشريط تسمع شو بده يقول لك وشو بدك تقول. حملت حالي قلت احلى شيء يا مرة خدي هالولاد واطلعي على الجنوب فيهم، عنا بيت بالجنوب. طلعنا على الجنوب، بيتنا يعني كان غرفة وحدة، هيك كانت البيوت كلها هيك غرفة ونتف الدار ومطبخ صغير. هلا جينا 6 أولاد. هلا قعدت بهالبيت، لا تأخذني بهالكلمة، أعمل أكل لأولادي، يجوا هالولاد الجيران انتبه لهم، يجوا هيك. الحياة صعبة كانت، عرفت شو يعني؟ الاتصالات قليلة، مثلا التموين قليلة، ربط الخبز إذا بدنا نجيب ضل واقفين على الفرن قد ايه ليصح لنا ربط الخبز لنجيبه، مش بهالهين كنا نجيب ربط الخبز يعني. جيب عاود شو جينا عملت، رحت اشتريت شوية طحين وصرت اخبز وقلوا لها الجيران. صرت انت تخبزي ايه صرت اني اخبز، كنتش اعرف اخبز، صرت علمت الخبز. عندي 6 أولاد، شو خليهم بلا اكل ولادة، هذا شو يعملوا عندك ناس يقلوا لاولادهم. عطيته جبت شوية طحين، هذا جيراني، هذا عطيته كيلو، هذا كليان، هذا 3 كيلو، خليت الي شوي. جبت صاجة وصرت جبنا حطب، وصرنا نجيب هالخبز نعجن، صرت اني اعجن ونخبز، ياكلوا هالولاد. يجوا الجيران، يعني ما لكش قلب، ولادك الطعمين وجيرانك بلا اكل، يجوا هالولاد الجيران، نقعد نحن وياهم ياكلوا. يعني احيانا عندي احيانا عندهم. مرت عبت عمي كانوا قاعدين معايا، احيانا مثلا يكون ببيتي 20 شخص، احيانا يكون 5 أشخاص، احيانا 15 شخص، حسب ما يلفوا علي. ما عندوش بيوت يفتحوا بيوت يقعدون معاهم، عرفت شو؟ عندي بايكين، اخواتي كانوا كلهم هون بدرج حمود وغيره، ما كان عنده ولا حدا بيت من اخواتي، اجوا كلنا عند اهلي، واجوا ما حدا عنده بيت، كله يقعد عند اهلي، يقعدوا عند اهلي. خبز ونقطع الخبز، ما كان في مثل هلا افران يطبخ بقلة حمص، بقلة فول، يطبخ مجدرة. البلد كتير مميز، يعني قد ما مرقنا بمشاكل وقد ما مرقنا بعواصف، بدنا نقول مش بس مشاكل، عواصف مرقنا فيهم، يعني اشياء كتير صعبة. بس اخر شيء بنقول احلى من لبنان ما فيه، اجمل من لبنان ما فيه الصراحة. هيك يعني بشوف على التلفزيونات وكذا، احلى من بلد الانسان ما بيلاقي، هيك بكل صراحة. تعلمنا يعني لازم الواحد، إذا عرايمة بقول المثل، إذا أنت ما تعلمت لازم الظهر يعلمه للإنسان. تعلمنا يعني لازم نحب بعضنا، لازم نعطف على بعضنا، لازم نكون إيد وحدة ببعضنا، لازم نكون حط إيدنا بإيد بعض، لأنه اللي أكبر منك بشهر أعرف منك بظهر. مرق علينا نحن أيام كتير صعبة مش شوي. شو يعني لما تمرق تحت المتراس وبتوقع لك تحت حدك القذيفة؟ يعني مرقنا قديه بالصعوبات، وقد مرقنا بظروف صعبة، وأجمل من بلدنا ما بلاقي. يعني مش بس أني قلت لك فتحت بيتي، فتحوا كتير ناس بيوتهم، وضبينا يعني نضب بعضنا البعض، ونقعد يعني نعطف على بعضنا البعض. مثلا إذا جاري ما معوش مصاري أنا معي ناوله، هو إذا ما معوش يناول، إذا أنا ما معيش يناول. يعني كتير نعطف على بعضنا وهالشي. وهالولاد نضبضبهم، هالختاري نطعميهم، يعني بدوين. يعني لبنان لك قد ايه مرقنا بظروف صعبة، بس صراحة أنا أجمل من لبنان ما بلاقي. الشعب اللبناني كتير مميز، والشعب اللبناني كتير بحب بعضه.
بنصح نصيحة، كونوا يد وحدة وحبوا بعضكم واعطفوا على بعضكم. انتوا حبوا بعضكم وكونوا يد وحدة. بتشوف خيك ضعيف بتساند خيك، بتشوف جارك ضعيف بتساند جارك. هيك المفروض لبنان. هذا لبنان الحقيقي ولبنان الحلو. لبنان التاريخ الحي.